السلام عليكم l'équipe. في la vidéo تاع اليوم راح نشوفوا une recette وبلاصه بزاف شابه تعجبكم و concours هاي تاع العيد الكبير. هنا رانا في باب زوار في troisième magasin تاع توابل سيدي مولاي. اللي ما يعرفوش كامل، المحل هو مختص في صناعة وبيع التوابل بكل انواعها بجوده عاليه، الحبوب والاعشاب والزيوت. تما les épices كيما راكم تشوفوهم لهنا حب ويترحاو قدامكم، même les mélanges كامل يترحاو حيين ومن بعد يتخلطوا مع بعضهم، وتلقاو عنده بزاف les épices وحاجات اللي ما كاش في بلاصة واحدة اخرين، كيما ملح الهيمالايا par exemple، la fleur de sel، عنده ثاني الزعفران الشعرة الحر، الحبة السوداء الحره، عنده ماء مقطر 100% طبيعي. وبالنسبة اللي عجبهم المحل بصح بعيد عليهم، تبعوا اخر الفيديو نوريكم كيفاش تشريو. و la recette تاع اليوم هي بوزلوف حار كيما يحب الخاطر بزيت زيتون. الله الله، انا وصلني هذا ال box مع سيدي مولاي فيه توابل spécial تاع العيد الكبير، وراح تربحوا هذا ال pack خمسة اشخاص منكم. نبداو بسم الله la recette تاعنا. عندي بوزلوف شوطته غليته ونحيته كامل العظم، قطعته مرصوات صغار مع شوية زيت زيتون يتقلى، نزيد له بصل مقطع صغير ومكعبات تاع القرعة ونخليهم يتقلاو شويه. نسكرفج لها دوكا شوية سنينه تاع الثوم، حميصه وطوماطيش ونخليها تقلى شويه. من بعدك مغرفه كبيرة طماطم مصبره ونجو نديرو لها التوابل. عندي توابل هنا spécial بوزلوف، mélange تحطو في البوزلوف directement مع شوية راس الحانوت، ملح، ونخلوها تقلى هكذاك واحد 5 minutes، زوج حبيبات تاع الحار، فلفل دريس، كمشه مليحة تاع الحشيش، ونمرقوها بالماء سخون، نغلقوا عليها نخلوها طيب واحد ربع ساعة برك وراهي واجده. شوية زيت زيتون، بسم الله. ان شاء الله كانت عجبتكم la recette، واللي قلت لكم يكونوا بعد وحابين يشروا ديروا www.cdmoulay.com يخرج لكم الموقع تاعهم، فيه les trois choix هادو ما تخيروا منهم، ولا تطلعوا الفوقات تكليكيو على منيو يخرج لكم، تكليكيو على nos produits يخرج لكم كامل المنتجات اللي عندهم. نكليكيو على مثلا mélange d'épices تخرج لنا قائمة فيها كامل les mélanges d'épices اللي عندهم. احنا نخيروا مثلا بهارات تركيه، نكليكيو عليها تخرج لنا سله، نزيدو نكليكيو على سله choisir option هنايا باش نخيروا ال grammage 50 ولا 100 غرام ولا 150 حتى 200. ومن بعد مثلا تحبوا تواصلوا عملية شراء، تحبوا مثلا خطره تشروا شوية les grains، تكليكيو على les grains يخرج لكم كامل les grains اللي كاين، تخيروهم، تخيروا ال grammage، زيدوهم في ال panier. من بعد كي تكملوا كاملوا شريتو تحبطوا لتحت وين كاين كوبون تكتبوا هشام كوك، هشام بال e، تابليكيوه ينقصوا لكم 15% من القيمة الاجمالية، يعني في 100,000 تخلصوا غير 85. ومن بعد تدخلوا l'adresse و numéro الهاتف منا يبعثوا لكم حتى باب الدار. وبالنسبة اللي يحبوا يشاركوا باش يربحوا خمسة les paniers توابل spécial العيد الكبير، ما عليكم غير تشتركوا في صفحة سيدي مولاي تلقاوها تحت la vidéo وتخلوا commentaire في هذا la vidéo. الجمعة المقبل نخيروا خمسة منكم اللي يربحوا.